وهم جايبين set مواعين من ماركة BRS موديل 153 A. طبعا هاي ال set المواعين الراقي تجي من ماركة BRS العالمية، خاص لصناعة أدوات تخييم وطلعات. هذني العداد يفيدك للتخييم وطلعات وهم لتسلق جبال. كله مصنوع من سبائك الألمنيوم، طبقات راقية تتحمل درجة حرارة عالية وهميا ما يزنزر بسهولة. تكون من خاشوق خشبي وهميا خاشوق بلاستيك على مود مرق، وهميا تمن، وهم عنده اسفنجة للتنظيف، وهم قلاصات بلاستيكية، وهم طاوة صغير لتحضير الوجبة، وهم عندنا جدرية حجم كبير هم لتحضير الوجبة أو للغلي أو للقلي، وهم عندنا قوري بالسعة 800 مليلتر. كل هاي فقط في واحد. set مواعين راقية من ماركة BRS بشقيت فقط 30,000.